An aerial survey shows 95% of the coral reef is severely bleached. When it bleaches, the coral isn't dead, but it begins to starve and can eventually die. Marine life in the Great Barrier Reef is slowly disappearing. أنا الحين في المنطقة اللي شارفت على الانهيار، وبدأ العد التنازلي فيها لفقدان العالم واحد من عجائب الدنيا الطبيعية السبع. أنا ما قاعد أبالغ ولا هي نظرة تشاؤم، لكن الواقع والدراسات والتوقعات تأكد أن هالشيء راح يصير إذا استمر الوضع على ما هو عليه. أنا اليوم هني عشان أعيش آخر سنوات الحاجز المرجاني العظيم The Great Barrier Reef. على امتداد الساحل الشمالي الشرقي لاستراليا وبمسافة 2300 كيلومتر، تشكل هذا الحاجز قبل آلاف السنوات، وكان ولا زال أكبر تجمع للمخلوقات البحرية، فهو يحتوي على أكثر من 350 نوع من المرجان و1500 نوع من الأسماك. بروز التشكيلات المرجانية قرب سطح البحر أعطاه اسمه وجعل منه مقصد للسياحة، والأهم دوره في التوازن البيئي. لما تسمع اسم الحاجز المرجاني العظيم وتي وتغوص هني بتعرف ليش سموه بالعظيم. عظيم بحجمه، بطوله، بتنوع مغاصاته والأحياء البحرية اللي فيه. كنا عشان نوصل حق بعض المغاصات اللي نبيها نقطع مسافة 12 ساعة أو أكثر. ما بالغ إذا أقول إن في مغاصات هني ما حد غاص عليها ولا حد يدري ايش فيها. اتساع مساحة الحاجز عائق أمام صدور تقرير دقيق يشخص المشكلة والخطر اللي يواجهه، فبين راي يحاول يحجم من المشكلة ويظهر إنها محدودة لأغراض سياحية أو سياسية، وبين طرف دق ناقوس الخطر وأعلن عن كارثة بيئية قريبة. قررت إني أركب في هاليخت اللي راح ياخذنا في رحلة لأفضل المناطق اللي ما زالت تحمل طبيعتها الجميلة والأصلية في الحاجز المرجاني العظيم. راح نقطع مسافات طويلة وبنقطع عن العالم أيام على أمل تحقيق هالهدف. هدفي من الرحلة كان واضح، الغوص مع مخلوقات كثيرة ومتنوعة، لكن ما أخفيكم كان عندي تخوف كبير. هل الحاجز المرجاني لا زال متعافي؟ بداية كل غوصة وكل منطقة نزلنا عليها، هذا الحاجز كان يبهرنا بجماله، يبهرنا بالحياة المتنوعة، أنواع جديدة من الشعاب بمساحات واسعة، أشبه ما تكون بحدائق من الزهور، والأسراب الكبيرة اللي كملت اللوحة الخيالية. الصراحة المكان أجمل مما سمعنا عنه، لكن هل اكتملت الصورة فعلا؟ ما أتوقع كنت أقدر أتجاهل الكثير من المناظر الصادمة. كانت عبارة عن مقابر كبيرة للشعاب المرجانية،
الظروف البيئية أثرت بشكل واضح على أغلب المغاصات، وهالشي واضح من خلال ظاهرة الابيضاض اللي غطت الشعاب وبدأت تسلب منها ألوانها. تقدر الشعاب تتحمل كثير من الظروف الصعبة، لكن موجتين متتاليتين من الحر في 2016 و2017 أدى إلى موت نسبة كبيرة من الشعاب توصل ل50%. وموت الشعاب يؤدي إلى موت موطن أساسي للكائنات البحرية ومصدر غذائها الأساسي، وتكون النتيجة انخفاض نسبة الأسماك بشكل لا يمكن تصوره. The water temperature's rising and the little algae that live on the outside of the coral can't cope with the heightened temperatures, so if they have to sustain it for too long they die off. Then that just, and they're the things that give coral the colour. Once they die off you just get left with the skeleton turns white, and that's known as coral bleaching. The coral now just looks white and is effectively dead. الحقيقة كانت واضحة قدامي، كل المخاوف البيئية على الحاجز واقعية وبعيدة عن المبالغة. مستعمرات كبيرة من الشعاب المرجانية فقدت ألوانها وبدأت تتلاشى بسبب ارتفاع درجات الحرارة بشكل غير مسبوق. ونجوم البحر التاجية اللي تتغذى على المرجان انتشرت بشكل واسع ومدمر، واللي عقد الموضوع أكثر كثرة العواصف والأعاصير اللي كسرت أجزاء كبيرة من الشعاب. الصراحة اللي شفته شككني في إني بقدر أشوف أهم شيء جيت علشانه. قاعدين نمر في إحدى مسارات الحيتان، وحسب كلام الباحثين اللي ويانا احتمال نتجابل معاهم في ذي المنطقة. بعد مراقبة لساعات طويلة ظهرت بارقة أمل بإطلالة حيتان المنك. رؤيتهم في هالمنطقة تكون مألوفة في فصل الشتاء، والسباحة معاهم والاقتراب منهم لمسافات قصيرة حطاني أمل إن هالمكان لا زال عنده فرصة للحياة. رغم الظروف لا زال هالحاجز يبهرنا بعظمته ويقدم لنا الكثير من الأدلة إنه بخير، خاصة بعد هيبة المنظر اللي شفته في هالغوصة. كانت عبارة عن الدخول وسط تجمهر كبير من القروش. هاي البحر اللي تشوفونه بحر عايش وضعه الطبيعي. الأسماك والكائنات البحرية هني عايشة وضعها الأصلي، ما في تدخل بشري، ما في نشاط صيد. فمن خلال غوصاتنا قدرنا وايد نجرب من السمك، ما كانوا يخافون من الغواصين. هالشعور ما أتوقع بنحصله في مكان ثاني. على الرغم من ان احنا كنا قاصدين في رحلتنا هذه ان نغوص على افضل المناطق اللي موجوده هني من ناحيه وفره الشعاب المرجانيه وتنوع الكائنات البحريه، الا ان هالمناطق ما سلمت من التغييرات اللي صارت في السنوات الاخيره. واضح ان هالمناطق تغيرت وقاعده تتغير بشكل سريع للأسوأ. Coral reefs will not be able to keep up, they will not be able to adapt. To lose 29% of the coral animals in a single year
It's just mind-blowing, the scale of this bleaching event. 95% of the northern Great Barrier Reef is severely bleached. التخوف العالمي على البيئة البحرية سواء كان مبالغ فيه أو لا فهو مبرر، لأن الكل يعرف خطر فقدان حلقة من السلسلة الغذائية. إذا ما كان على هالجيل فالجيل القادم مهدد بأزمات عالمية ممكن تبدأ بالغذاء وتوصل إلى وجود أماكن غير صالحة للحياة. شنو راح يصير إذا فقد العالم الشعاب المرجانية؟ أولاً راح تموت ربع الكائنات البحرية، وهالشيء راح يتسبب في نتائج كارثية على البشر. فالفلبين مثلاً 65 مليون من شعبها عايشين على البحر، فهو يمثل مصدر غذائهم الأساسي. وأيضاً تدهور الشعاب المرجانية راح يدمر اقتصادهم القائم على السياحة البحرية وتجارة الأسماك. مع تطور الإنسان والطفرة الصناعية الجديدة اللي أدت إلى انبعاث الغازات المسببة للتغير المناخي وتسخن المحيطات، أصبح من الصعب تغيير نمط حياة الإنسان وإقناع الدول بتغيير سياساتها الصناعية من أجل الحفاظ على البيئة. على الرغم من وجود جهود جبارة، لكن في نظري إنها ما راح توقف الكارثة. واليوم برزت مراكز أبحاث بيئية تسارع الزمن لوضع حد لتدهور الشعاب المرجانية عن طريق تطوير تركيبتها الجينية لتتكيف مع التغييرات المناخية الجديدة. لكن يبقى السؤال، هل هذه الجهود راح تنجح قبل فوات الأوان؟